بيكم في حلقة جديدة من برنامج صحة الشعب. النهاردة هنتكلم على ميكروبات البرد والإنفلونزا. معروف كل سنة إن احنا بيجي لنا الإنفلونزا، والإنفلونزا كل سنة بتتغير، أحيانا بتتحور، والناس ممكن يجي لها الإنفلونزا والناس ممكن يجي لها بعض المضاعفات. وبرضه في ميكروبات البرد ودي تميز الشتاء والخريف، وميكروبات البرد مش حاجة واحدة ولكن 200 نوع من الفيروسات. المشكلة ان المعلومات اللي متوفرة عننا عند الفيروسات كثيرة جدا اكتر من اللي احنا نعرفه عنها، بمعنى ان الفيروسات عندها استراتيجية كاملة لمهاجمة البشر كل سنة، وكل سنة بتغير في أفكارها وبتغير من أنماطها، بحيث أن للأسف كل سنة بيموت من كوكب الأرض 500,000 من البشر نتيجة جهلهم بثقافة الوقاية من الإنفلونزا. المشكلة الثانية ان الانفلونزا احيانا بتتحور كل كام سنة وتيجي بشكل جديد، وممكن ده يعمل مش بس وباء، يعمل ما يسمى الجائحة. واكثر جائحة عرفناها في الحرب العالمية الاولى، ده للأسف قتلت حوالي 40 ل 50 مليون من البشر. اتعلمنا كتير جدا من الانفلونزا واصبحت كتاب مفتوح، ولكن لازم برضو نتخذ بعض الاحتياطات ونوري الناس كلها طرق العدوى. طرق العدوى الخاص بالانفلونزا تبدأ بأن احنا نعرف كلمة عكسة، وعكسة كلمة سهلة جدا عشان الناس تحفظها. العين الأولانية عطسة، الكاف الحرف الثاني قحة، والسين الحرف الثالث من كلمة عكسة السطح. لو احنا عرفنا ان العطسة الواحدة ممكن تنقل حوالي 60,000 قطيرة، والقطيرات دي ممكن تعمل لي مشاكل كثيرة جدا وتنتقل بالجو بشكل عام للآخرين. وإذا عرفنا أن عدوى الإنفلونزا للمحيطين بتبقى أكتر في اليوم الثاني والثالث زي ما أنتم شايفين في الصورة، بنلاحظ أن احنا فترة العدوى تبقى حوالي 7 أيام، أكتر فترة بتعدي فيها بتبقى من اليوم الثاني زي ما أنتم شايفين واليوم الثالث. ده بنفسره إزاي؟ أن احنا لو عندنا حد عنده إنفلونزا في البيت وخايفين على بعض الفئات انها تيجي لها انفلونزا، يبقى هنخلي بالنا 7 ايام دول. الحاجه الثانيه هنخلي بالنا قوي ثاني يوم وثالث يوم. الحاجه الثالثه ان احنا اللي هيتعامل مع الانفلونزا لازم مثلا تكون الام او الجده، يبقى هي تقدر انها تغطي انفها وفمها بماسك، انها اما تتعامل مع المريض اللي عنده انفلونزا تلبس جوانتيات، انها تعقم الاسطح، والاسطح هيبقى سطح الترابيزه، سطح الارضيه، ايد الباب، اي حاجه مشتركه. الحاجات دي كلها لازم تطهر باي مطهر طبي، وحتى محلول الكلور السائل اللي بيستخدم في التنظيف زي اللي هو بيسموه صوديوم هايبوكلورايت المشهور ده جدا بدون اي اسامي تجاريه. ده ممكن يقتل لو خففناه بواحد ل10 10% ممكن يقتل اي ميكروب فيروسي، حتى فيروسات الايدز. يبقى سهل قوي ان احنا نخلي بالنا خاصه مع الفئات المعرضه. والفئات المعرضه بتبقى الناس اللي عندها نقص في المناعه، ممكن معرضين للانفلونزا، ولكن الناس المعرضه للمضاعفات بقى يبقى نمره 1 ناقص المناعه، نمره 2 المسنين، نمره 3 الاطفال الصغار، نمره 4 الحوامل، وبعد كده المدمنين والمدخنين خاصه الشيشه والسيجاره. برضو ده هيدخلنا في حاجة تانية، ان الشيشة والسيجارة برضو دي بتكتر، وخاصة في الشتاء الناس بتقعد في البيوت في شهر فبراير وشهر يناير، الناس تبقى الدنيا برد فبيقعدوا في البيت اكتر، بيدخنوا اكتر. وده يتصادف مع ان ايضا شهر فبراير وشهر يناير من الشهور اللي تندلع فيها معدلات الاصابة ومضاعفات الانفلونزا. الناس ما بتقعد في البيت احيانا بتدخن اكتر، واحنا طول السنة في مصر عندنا 71% من الناس بتدخن في البيوت التدخين المنزلي. وزي ما هنشوف الصوره اللي في الهواء دلوقتي شايفين ان دي الشهور اللي هي بتكتر فيها الانفلونزا، ولكن هتلاحظوا ان في شهر فبراير اكترهم، يليه يناير، يليه ديسمبر، بعد كده بتقل في مارس وتقل خالص اما توصل لمايو. ولكن احيانا برضه تيجي في الصيف بتبقى اقل شويه، الانفلونزا بتيجي برضه في الصيف تبقى اقل، وممكن تيجي بسهالات وممكن تيجي بقيء خاصه في الاطفال. برضه هنرجع تاني لكلمه انفلونزا. كلمة انفلونزا برضو لازم تبقى الناس عارفاها وتعرف انها ممكن يجي لها بعض الاعراض، ولازم الناس تعرف الاعراض اللي ممكن هتخليني اشك ان انا انفلونزا. هي الناس عارفه ارتفاع في درجه الحراره، الناس عارفه العطس، الناس عارفه الصداع، الناس عارفه تكسير العظام، والحراره ممكن في بعض الاطفال توصل 39 واحيانا 40. 50% من الاطفال المصريين بقى عندهم فعلا ارتفاع في درجه الحراره، وده هيخلينا برضو لازم نقيس الحراره عده مرات في اليوم.
ولازم نتابع هؤلاء الاطفال، خاصه الاطفال اللي عندها نقص مناعه، وايضا الاطفال اللي عندهم ميل احيانا للتشنجات. برضو ده هيخلينا ان احنا لازم برضو نتابع خاصة الفئات المعرضة للمضاعفات، اللي هم الناس اللي عندهم حساسيات والناس اللي عندهم ربو، وهنشوف ايه الاخبار في تدهور في الاعراض، في مشاكل عندهم، بيبقى عندهم ايضا في احيانا مش قادر يشرب سوائل، في التهاب في الحلق، مش قادر ياخد الميه، احيانا بيقول لك انا مش عايز اشرب. مش هنشجعه. مع ارتفاع درجه الحراره ايضا لازم ان احنا نعمل لهم كمادات ونديهم سوائل، لان قله السوائل في الجسم هترفع درجه الحراره، قله المشروبات هترفع درجه الحراره، واحيانا لما بياخدوا في حاجات مشتقات الكافيين زي القهوه والشاي ده ممكن يرفع درجه الحراره اكتر، لان هيطلع منهم مواد هتخلي فيه اضرار في البول، فبالتالي هيبقى فيه قله في السوائل في الجسم، ده هيزود من الاحتفاظ بالحراره فتبقى الحراره عاليه. الحاجه الثانيه ممكن المواد اللي بتطلع من الكافيين مشتقاته تخلي فيه الاضرار، وياخد مع بعض الفيتامينات الخاصه بالمناعه، وبالتالي هتلاقي الطفل او المريض يقل مناعته ايضا اما بياخد هذه المشروبات. برضو من ضمن الحاجات المهمه في الانفلونزا اللي لازم نعرفها ان احنا لازم برضو نهتم بثقافه العطس. وثقافه العطس اللي نقصد بيه اتيكيت العطس، بنقول لو خلينا ان احنا قاعدين في مكان ضيق، مكان مزدحم، وفجأتنا العطسه، يبقى العطسه مفروض لو عطسنا في ايدينا زي ما الناس بتعطس يكون فيها منديل ورقي ونتخلص منه بطريقه صحيه. لو عطسنا في ايدينا وما عندناش المنديل الورقي لازم هنغسل ايدينا كويس جدا، وحتى لو كنا ماسكين المنديل الورقي برضه هنغسل ايدينا بالميه والصابون. ولو ما فيش بقى ومش قادر وفي مكان ضيق واسانسير ومكان مزدحم، ان انا ممكن ان انا اعطس في الجاكيت، اعطس في الجاكيت بالشكل ده او في الكوع، وده فعلا بيقلل من انتشار الميكروبات في المجتمع. والاسطح، والاسطح بنقصد بيها سطح الترابيزه واي سطح مشترك، خاصه الكوبس، الزر، ايد الباب، اي ايد الاسانسير، ايد العربيه، الادوات الطعام، الفوط والكلام ده. السعال برضو من الحاجات المهمه جدا في مرضى الانفلونزا، والسعال بنلاحظ ان هو بيضاعف فرص العدوى الانفلونزا 3 مرات. عشان كده بنقول ان احنا لازم نخلي بالنا برضو ونتعلم الناس اللي بتكح انها تغطي الانف وتغطي الفم عند العدوى. من ضمن الحاجات المهمه اللي قلنا عليها برضو التدخين بيقلل المناعه مفيش مانع، ولكن الشيشه نفسها ممكن تبقى طريقه لنقل العدوى، واحد حطها في بقه نقلها للتاني اتلوثت، كلها ميكروبات، واحد عطس مسكها، في مخاط، في افرازات، وبالتالي فعلا ولازم ناكد ونقول ونزيد ان الشيشه من طرق نقل العدوى بفيروسات البرد وايضا الانفلونزا في المجتمع. من ضمن الحاجات برضو الهامه ان احنا نتكلم فيها الانفلونزا، طالما هي احنا قلنا هي تنتمي لمجموعه الفيروسات زي اغلب امراض الشتاء اللي هي فيروسات، يبقى مش من الصح ان احنا ناخد مضاد حيوي. المضاد الحيوي بيسموه انتي بيوتيك، يعني انتي بكتيريال، انتي يعني ضد، وبكتيريا يعني بكتيريا، يعني مضاد الحيوي بيشتغل على البكتيريا. يبقى تناول المضاد الحيوي مع الانفلونزا مضيعه للوقت والجهد والمال. الحاجة التانية، أنا ليه آخد مضاد حيوي وأنا عرفت إن هو فيروس؟ المضاد الحيوي مش هيعمل حاجة للفيروس، يبقى أنا هخف وهشفى من كلمة إنفلونزا لو فعلا إن أنا اتعلمت إن أنا أحافظ على نفسي وأرفع مناعتي قبل وخلال العدوى بالانفلونزا. هنرفع مناعتنا خلال العدوى بالانفلونزا ان احنا هنتناول الاغذيه المتوازنه في الكم والنوع، وان احنا نبعد عن الادويه العشوائيه، ونبعد عن كلمه اسبرين، ونخلي بالنا في الاطفال الصغار ان احنا لازم نعلمهم ان برضو العطسه بتاعتهم هتعمل لنا مشاكل في المجتمع، والكحه بتاعتهم هتعمل لنا مشاكل في المجتمع، ونعلمهم ثقافه المحافظه على اليد، وما نخليهمش يلمسوا اليد الملوثه، فتحات الانف والفم والعين، وما ينشروش العدوى في البيت، لان المهاره ان احنا نقلل من معدلات العدوى داخل البيوت اللي فيها مريض بالانفلونزا. مش لازم كل ما واحد يجي له انفلونزا يعدي كل اللي في البيت. لو علمنا اولادنا وعلمنا المرضى كيف نعطس وكيف نسعل او نكح وكيف نطهر الايدي وكيف نطهر الاسطح، ده هيقلل كتير جدا من العدوى اللي ممكن تيجي في بعض الناس اللي عندها نقص مناعه وتعمل لنا مشكله.
برضو من ضمن الحاجات المهمة ان احنا لازم نعلم المجتمع بشكل عام والاطفال، ونعيد ونزيد ان احنا نغسل ايدينا كويس جدا بالماء والصابون. غسل الايدي بالماء والصابون بيقينا من امراض كثيرة، حوالي 250 مرض، ولكن غسل الايدي خاصة مع الانفلونزا مهم جدا، لان انا بعد شوية ممكن المس الفم او الانف او العين، واللمس ده هيدخل لي الميكروبات للثلاث فتحات دول، مش بس الانف لان العين متصله والفم ايضا متصل، كلهم بيودوا على ما يسمى الاغشيه المخاطيه، والاغشيه المخاطيه داخل الجسد كلها متصله ببعضها، واي عدوى في مكان ممكن تنقل عدوى لمكان اخر، والجهاز التنفسي بيبقى هو مسرح العمليات الخاصه بالانفلونزا. خاصه طريقه الغسل تعتمد على ان انا لازم اراغب بالماء والصابون، وان انا اخد ظهر اليد وباطن اليد وما حول الاصابع والعقل اللي موجوده في اليد والخطوط العرضيه اللي موجوده في راحه اليد وعند الاصابع، وداير ما يدور الصوابع وظهر اليد. وطبعا لازم نقلع الغويشه والساعه والخاتم، ولازم كمان ان احنا ما نستعجلش، ولازم نرغي، ولازم نفرق، ولازم كمان نتعلم تبقى الميه جاريه، ويفضل انها تكون دافيه، ويا ريت يبقى الصابون سائل. الصابون الصلب ممكن ينقل العدوى بالفيروسات. حاجه تانية برضو ان احنا برضو لازم نتاكد، وحاجه مهمه جدا اللي هي اهميه الحركه، وان احنا برضو واهميه التهويه الجيده. الحركه والتهويه الجيده بتحافظ على سلامه الجهاز التنفسي. الحركه والرياضه والنشاط ده برضو بيمنع تراكم الافرازات في الجهاز التنفسي، والبعد عن التدخين خاصه عند الاطفال المساكين ده بيحمي الجهاز التنفسي والمناعه المخاطيه وما يسمى الاهداب. ولو بصينا على الاهداب، دايما لما بننظر على الاهداب بنلاقي الاهداب بتتحرك زي الفرشه، عامله زي المكنسه، بتكنس تكنس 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 الخلايا التنفسيه، وبالتالي زي ما احنا شايفين في الصوره اللي هنشوفها دلوقتي. الصوره قدامنا الاهداب اللي هي الخضراء اللي بتتحرك عامله زي السير الكهربائي، واللي فوقيها ده مخاط يعني زي البلغم، افرازات بياخده ويمشيه في اتجاه واحد بس عند الفم، لما الواحد يبصقه او يتمخطه بيقول له امشي بعيد بره عن الخلايا التنفسيه. بنلاحظ ان الاهداب سريعه جدا، كل خليه زي ما احنا شايفين في الصوره عليها اهداب. عدم وجود الاهداب دي بسبب عدم الحركه، بسبب التدخين. زي ما شايفين الصوره التدخين ادى الى شلل واحتراق هذه الاهداب، بيخلي الخلايا تبقى صلعاء ما عندهاش اي حمايه، فالميكروبات هتدخل وتبرطع وتعمل مشاكل كثيره جدا. وجود الاهداب بيبقى عامل زي المكنسه اللي بتحميني. من ضمن الحاجات المهمه برضو مع انخفاض درجه الحراره اللي بنشوفها في المجتمع، ان في ناس كثيره جدا ما زالت بتخاف تلبس الشراب بالليل، وبنقول لو سمحتوا درجة الحرارة البيئة ممكن تنخفض في الشتاء حوالي 12 أو 16 درجة، أما بنلاحظ إن أحيانا انخفاض درجة الحرارة بالليل ده بيخلي الرجل تبقى ساقعة. انخفاض درجة حرارة القدمين هيخلي الجلد كله هيبقى ساقع، أما الجلد يسقع أيضا الأنف هتسقع. سقعان الأنف بالتالي ممكن ده هيخلي الغشاء المخاطي في الأنف ينكمش، الخلايا المناعية تهرب، وبالتالي لو في فيروسات موجوده هتدخل ومفيش اي حاجه تقول لها انت رايحه فين. وبالتالي عشان نقول بروده القدمين تسبب نزلات البرد، ونزلات البرد ممكن ان تبدا ببروده القدمين. يبقى مهم قوي لو انا عايز فعلا ما يجينيش مشاكل في الجهاز التنفسي، لو عايز احافظ على انفي، ان انا ادفي نفسي كويس جدا وما انساش الشراب، وانسى الكلمه اللي منتشره في بعض المجتمعات العربيه والمناطق البعيده شويه النائيه اللي بيقولوا يلبس شراب نظره بيسحب بالليل. مفيش اي سبب طبي لتفسير هذه الثقافه الباليه. برضو من ضمن الحاجات المهمه اللي لازم نتكلم فيها بالانفلونزا ان احنا برضو الازدحام. كلما زاد عدد المواطنين في مكان مغلق كلما زادت معدلات البرد والانفلونزا، كلما زاد التكدس في الفصول كلما زادت معدلات البرد والانفلونزا. ولازم نعرف ان الاطفال بيشتغلوا زي سفراء لنقل العدوى خارج المدارس الى البيوت، واللي بيدخل الفيروسات الخاصه بالانفلونزا الى البيوت هم الاطفال، لان هم بينقلوها من المدرسه الى البيت، وبالتالي ممكن يهددوا الام لو عندها مناعه قليله او حد عنده اي
نقص مناعه او الاب المدخن او لو في حد حامل في البيت. يبقى لازم المهاره السنه دي ان احنا نتعلم ازاي نقلل من العدوى داخل الفصول، ازاي نقلل من العدوى من الطالب المصاب بالانفلونزا لزملائه في المدرسه، في اتوبيس المدرسه، في البيت، ان احنا نطهر الاسطح كل شويه، نمسح الارضيه قلنا مع محلول الكلور، ان احنا نطهر الاسطح الترابيزات، ان احنا لازم كل ساعه تقريبا نجيب اي مطهر طبي موجود في الصيدليه ونمسح بيه بقطنه طاهره، نمسح بيه ايد الباب، ده مهم جدا، ايد الحمام، ان احنا لازم ما نستخدمش الفوط المشتركه، ان احنا نستخدم المناديل الورقيه ولمره واحده فقط، مش هحط المنديل مره ثانيه في جيبه، لان ممكن الميكروب يقعد على سطح ما زي الترابيزه يقعد من 6 ل 8 ساعات، وممكن يقعد على المنديل الورقي من 2 الى 8 ساعات ايضا. برضو لازم ان احنا نوعي المصابين ان هم يبعدوا عن بعض الادويه خاصه الاسبرين. ليه؟ لان المشاكل كلها بتيجي في الاطفال خاصه ناقصي المناعه، اقل من 18 سنه لو طفل اخذ اسبرين في احتمال ان هو يحصل معاه مرض نادر شويه اسمه متلازمه راي، المرض ده ممكن يعمل له مشاكل في الكبد او في المخ، يبقى مش هناخد اسبرين مع فيروسات الشتاء كلها خاصة مع الانفلونزا، وناخد اي مسكنات اخرى، والافضلية نمرة 1 للماء بوفرة والسوائل بوفرة، واثنين ان احنا نعمل الكمادات، والكمادات مهمة جدا بس لازم نغيرها عدة مرات ويبقى الشباك مفتوح او الباب مفتوح عشان ما نكتمش الحرارة. مهم كمان مع مرضى البرد والانفلونزا ان احنا نوعي من دور المطبخ. المطبخ له دور مهم جدا في ميكروبات البرد والانفلونزا. ممكن ضيف يجي البيت والضيف ده يتناول طعام ما، يمسك معلقه يشرب في كوبايه ويكون هو عنده برد وانفلونزا وينشر الفيروسات دي في الكوبايه. تقوم الام تاخد الكوبايه وتروح على المطبخ وتمسك السفنجه، تمسك الليفه اللي بتنظف بيها المواعين، وتبتدي تنقل الفيروسات من كوبايه لكوبايه، من كوبايه لطبق، وتوزع الفيروسات على كل الادوات المائده، وبالتالي يبقى الام هي اللي دخلت العدوى داخل المنزل. يبقى لازم نوعي ونقول خلي بالك ما تنضفيش الحاجات دي كلها الا بميه سخنه، والميه السخنه هتقتلها بسهوله، ويمكن كل شويه لازم برضو نطهر السفنجه، ومفيش مانع ان احنا ممكن نغليها عده مرات في اليوم، ونغلي المعالق ونغلي الشوك حتى لو كانت نظيفه قبل الاستخدام، ده بيضمن لنا ان احنا نقلل. كتير جدا من اللي بيحضروا المحاضرات الخاصه بالوقايه من البرد والانفلونزا من 10 سنين بيقولوا فعلا ما جالناش وفعلا ما حصلش اي مشاكل. لازم نتعلم التعايش مع الفيروسات، ولازم نتعلم التعايش مع ميكروبات البرد والانفلونزا، ولازم نعرف ان هناك اعشاب طبيعيه هامه جدا زي العرقسوس، زي اغلب اغذيه الشتاء، زي السبانخ، زي البردقوش، زي الاغذيه الخاصه بالشتاء اللي ربنا بيوفرها لنا زي الحمضيه، زي الكيوي، زي الجوافه. الحاجات دي كلها فعلا بترفع المناعه، بتوفر لنا فيتامين سي. الحاجات الثانيه ان فعلا الاعشاب الطبيعيه اللي الناس نسيتها زي الزعتر، زي التليو، زي البردوش، ورق الجوافه، دي بتستخدم حاليا في صناعه ادويه كثيره جدا في كل دول العالم المتقدم، في استراليا ونيوزيلندا وامريكا واوروبا الشرقيه واوروبا الغربيه والهند ايضا، وبكميات كبيره جدا لصناعه وتحضير اعشاب او ادويه خاصه بالتخلص من البلغم او اخراج البلغم وتهدئه الكحه. يبقى احنا عندنا الحاجات دي في بلادنا، نرجع لها تاني. اللي عنده اي ميكروب شتائي، فيروس برد او انفلونزا، ما ينساش الحاجات دي عده مرات. هتديله مركبات طبيعيه ترفع المناعه، هتديله مركبات يسموها السابونينات اللي هي بتخلي البلغم اللي لازق يطلع، بتخلي الغشاء المخاطي يبقى طري وحيوي ورطب، بتخلي الميكروبات ما تستمرش وما تستقرش. برضو مش هننسى التوم. التوم هام جدا للمناعه خلال فصل الشتاء. التوم هام جدا لانه بيديني حوالي 19 ماده مضاده للاكسده. التوم هام جدا لانه بيديني مواد ضد الفطريات، مواد ضد البكتيريا، مواد ضد الفيروسات. وكل دول العالم اللي بتستخدم التوم بكثره خلال الشتاء في مائدتها دايما بيبقى عندهم معدلات البرد والانفلونزا قليله. وانتم فاكرين اللي كانوا يسموها انفلونزا الخنازير 2009 H1N1، دي المناطق اللي كانت في الصين وصربيا واوروبا الشرقيه اللي كانوا بيستخدموا كميات كبيره من الثوم، فعلا نسيوا اي نوع من
العدوى خلال هذه الفتره. برضو الزنجبيل هام جدا ما ننساهوش، لانه برضو بيدينا مواد بترفع المناعه وهامه جدا مع البرد والانفلونزا. مش هتقتل الفيروسات ولكنها بتخفف من اثارها، بترفع مناعتنا، بتخفف من تراكم الافرازات اللي ممكن تشتغل مزرعه تجذب المزيد من الميكروبات. ساعات مع نقص المناعه ممكن الواحد يصاب بالبرد او انفلونزا، يقوم يحصل ما يسمى العدوى السنويه. العدوى السنويه يعني الخلايا اتدمرت، يعني الاهداب اتكسرت او اتحرقت، خاصه مع المدخنين. يوم الخلايا ترحب بميكروبات جديده، يعني بكتيريا اخرى، فيروسات اخرى، وده اللي بيحصل بعض المضاعفات مع الناس، وده اللي بنخاف منه خاصه مع مرضى الربو. ليه؟ لان مرضى الربو هم اكثر الفئات اللي بتحجز في المستشفيات خلال اوبئه الانفلونزا. برضو من ضمن الحاجات المهمه لازم نوعي بيها خلال موسم الشتاء، ان لازم نوعي الناس من خطوره قله النوم. قله النوم بتقلل المناعه، المفروض ننام. وبنلاحظ مع البرد يبقى صوره طبيعيه، لازم مع البرد الناس تقعد في البيت اكتر وتنام بدري وتنام مبكرا، ده فعلا بيرفع المناعه. السهر خاصة في الشتاء، عدم النوم بيقلل المناعة، يبقى طبيعي المفروض ان احنا اما بنعيا بننام اكتر، ده بيرفع المناعة فعلا، لان الجهاز المناعي بيزداد قوته في الليل ويزداد قوته ايضا خلال فترة النوم. يبقى ما نحرمش انفسنا ونعيد برمجة ثقافتنا الخاصة بالمناعة، ونعيد ترتيق الجهاز المناعي، ان احنا نديله فرصة ان هو يتعامل مع الفيروسات، يتعامل مع الميكروبات الغازية. من ضمن الحاجات برضو المهمة اللي لازم نوعي بيها برضو خلال ميكروبات البرد والانفلونزا، احيانا في ناس بتقول لك انا ما اقدرش اخد العدس خلال فترة الشتاء او السمك. ده غير صحيح. العدس هام جدا طول السنة وهام جدا خلال الشتاء، والعدس هيديني مواد هامة جدا رفع المناعة، ولا بأس به من خلال تناوله في فترة الشتاء، ولو عليه توم يبقى جميل جدا ما ننساهوش، ولا صحة للخرافة الموجودة ان العدس بيظهر البرد. الحاجة الثانية، البعض بيقول لك السمك والبيض واللبن ممنوعين مع البرد. ليه؟ ما الحاجات دي كلها بترفع المناعة. هو في خلط بين البرد والحساسية احيانا، ومش كل واحد عنده حساسية هنقول له ما تاخدش بيض ولبن وسمك والكلام ده، لا، اللي عنده فعلا حساسية مؤكدة، وتأكيد كلمة حساسية هو بيقول لي انا كل ما باكل السمك بيجيني عطسة، كل ما باكل البيض بيجيني كحة، كل ما باكل الطعام الفلاني بيجيني نوع من الهرج، هصدقك. او ان احنا بنعمل اختبارات كثيره جدا في الدم وفي الجلد وبناكد فيها، نقول له انت فعلا عندك حساسيه للسمك، مش هتاكله لفتره ما، بس ما فيش علاقه، لان في اليابان عندهم سمك طول السنه وبياكلوا سمك خلال فترات البرد وما بيحصلش حاجه. واحنا بنفهم الناس الحاجات دي كلها بتختفي هذه العادات الغير صحيه. برضو من ضمن الاشياء المهمه اللي احنا هنتعلمها في الشتاء ومع ميكروبات البرد والانفلونزا، ان احنا برضو لازم نوعي الاسر برضو بشكل عام بعدم تكرار لمس العين ولمس الانف ولمس الفم عند قصه مرض الاطفال. حتى الكبار نقول له ما تلمس انفك، ما تلمس العين والكلام ده. ولازم برضو مش هننسى كلمه تطعيم. التطعيم صحيح مش هيديني مناعه 100%، ولكن هيديني مناعه لحد 70%، وهناخده مش حتى لو اتاخرنا ممكن ناخده من شهر 9 لحد شهر 11. وده برضو هيخليني اهتم بكلمه التطعيم للسطن من الناس اللي هي هتسافر في اي خارج اماكن المزدحمه حجه وعمره، خاصه مع الناس اللي عندها نقص مناعه، خاصه مع المسنين، خاصه مع الحوامل، خاصه مع الاطفال، خاصه مع مرضى الحساسيه التنفسيه والربو او حساسيه الشعب الهوائيه. برضو من ضمن الاشياء المهمه اللي هنركز عليها برضو خلال فتره الشتاء، ان احنا لازم برضو ما دام اهتمينا بالنظافه وعرفنا طرق الوقايه، ولازم نهتم برضو بثقافه غسل الانف. مهم قوي ان احنا نغسل الانف عده مرات في اليوم. هتفيدني في ايه؟ انا لو عندي حساسيه للتراب والتراب تراكم داخل الانف فتره ما، ممكن يعمل بعض التفاعلات وده يعمل لي مشاكل. لكن انا لو بغسل انفي اول باول، لو انا الفيروس قاعد في الانف دلوقتي وشلته بعد ساعه بعد 5 دقائق، اعتقد هيبقى افضل لو انا سبته 6 أو 8 ساعات.
بدل ما يعمل لي المشاكل بعد فتره الحضانه تبقى ممكن حوالي يوم ونص وثلاثه. يبقى انا كل ما غسلت الانف، حتى لو انا شميت رائحه غير طيبه، حتى لو انا شفت اي مكان فيه حرائق فيه قمامه، الحاجات دي كلها بتبقى هامه ان انا برضو انظف انفي. بنعتبره فلتر هام جدا لحمايه الجهاز التنفسي من العدوى. برضو من ضمن الاشياء المهمه في البرد والانفلونزا ان احنا برضو لازم نتابع معدلات العدوى ونتابع الخريطه العالميه بشكل عام، لان كل سنه بيحصل بعض التغيرات، ومره يقول لك الفيروس السنه دي اسمه كذا، ومش عارفين بقى الفيروس السنه الجايه هيبقى اسمه كاترينا، سابرينا، مارينا، كل سنه بشكل ما من الاشكال. وانفلونزا هتقعد طول العمر وطول الحياه، هتستمر في اصابه تقريبا من 5 ل 15% من البشر كل سنه. وهنأكد على ان العطسه ممكن تخلي الفيروسات موجوده في حوالي 63% من الحالات، والتمخط 34%، وان السعال 3%. وده هيخلينا نأكد مره ثانيه بالحفاظ على البيئه بشكل عام. برضو من ضمن الاشياء المهمه في البرد والانفلونزا ان التوتر ايضا يقلل المناعه، والتوتر ايضا يزيد من مضاعفات البرد والانفلونزا. يبقى قلنا قله النوم، وقلنا التوتر، وده مهم قوي ان احنا برضو ناكد على ان التوتر ممكن يسبب 40 مرضا، ومن ضمنها اللي هي الانتكاسات الخاصه بمرضى الحساسيه، خاصه الحساسيه التنفسيه زي الربو او الحساسيه الشعبيه. برضو من ضمن الاشياء المهمه في البرد والحساسيه ان هي الاغذيه ممكن احنا خلال فتره البرد والانفلونزا ان هو يتناولوا بعض الاغذيه السريعه، والاغذيه السريعه هتقلل مناعتهم. الاغذيه السريعه هتقلل لي المناعه المخاطيه، هتخلي الميكروبات تستوطن، هتخلي الميكروبات تتكاثر اكتر، وهكذا. ميكروبات كثيره جدا يسموها ميكروبات البرد، اللي هم حوالي 200 مجموعه، بعضها في مجموعة فرعية توصل لحوالي 70، بعضها حوالي 50. يعني ممكن نسبب البرد بحوالي 300 نوع من الميكروبات. ال 300 نوع دول ممكن يدخلوا في الناس، خاصة مرضى الحساسيات اللي هو بيبقى عندهم ميل أكتر للترحيب بميكروبات البرد والإنفلونزا. بيبقى خلاياهم للأسف بيبقى عليها مستقبلات، المستقبلات دي بترحب بزيادة بميكروبات البرد والإنفلونزا، بتقول لها تعالي وادخلي، والمستقبلات بترحب بيها جدا وتدخلها وتساعدها في الدخول والانتشار والتكاثر داخل خلايانا. مهم قوي ان احنا هؤلاء المرضى ان احنا نقول لهم انتم معرضين للبرد والانفلونزا 10 اضعاف الاخرين، وهو ممكن البرد والانفلونزا يطول معاهم في الفتره، وممكن يبقى مضاعفاتهم اكتر، وهم دول اللي بيتحجزوا في المستشفيات اكتر، وهم دول المضاعفات الخطيره فيهم بتبقى اعلى. يبقى لازم نخلي بالنا اي مريض عنده برد ولو عنده حساسيات ان هو يلتزم بخطه العلاج، عارف ايه الدواء اللي هياخده عشان الاعراض اللي عنده تقل، عارف ايه الدواء اللي هياخده عشان ما تجيش الازمات، العلاج الوقائي، عارف امتى هيتحرك، لان ممكن بسهوله الانفلونزا تعمل التهاب شعبي، سكتنا عليه تعمل التهاب شعبي رئوي، سكتنا شويه تعمل التهاب رئوي، وبالتالي تبقى في مضاعفات وخيمه خاصه على الاطفال. والحمد لله نشكركم ونشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده.